وفي ذكرى يوم الأرض وكل أيامنا أيام أرض ووطن، نبرك بكل التحايا إلى شعب فلسطين في كل مكان، وإلى المرأة الفلسطينية بالذات، فهي التي تشبه الأرض وملامحها هي ملامح هذه الأرض. في هذا اليوم نحييه على مشارف أرضنا المحتلة، ونسأل الله عز وجل أن نكون على أرضها قريبا. يبدع كل يوم ألوانا من الصمود والتحدي. الأرض أنا باكل منها وبشرب منها، ولولا الأرض والله كان شحتت، والله لو بموت ما بسيبها. ليش اسيب هالارض؟ طب ولا لها كان شحتت، من وين اجيب؟ بدي ازرعها، بدي اكل واشرب منها، من وين بدي؟ مين بده يديني؟ ولا واحد بديني حاجه.